حيوي شيوي خيوي، اش هاد الزمر؟ عرفنا الشعبي. لا كيف ضحك. هذاك تاع الكوري تيل كيف الصوت. لا ولكن ما عندي لا مع جيمس لا مع جو لا مع، يا ربي ونشكرك، كنعرف غير الشعبي. ولكن كنعرف نهار كنت تنصنت شوية الخليجي وداك الشيء ديال الشرقي، فاش كانت نانسي عجرم وكان داك الشيء ما نعرفش انا. خويا، اختي ام ما راني هضرت على هذا الموضوع ديال الدنيا هذا، صافي. ناري، واحد صاحبتي تنعرفها، عشيرتي، تلاقيت معاها البارح، ايوا يا سيادنا، كتعاود لي وتتبكي، راجلها لقاتو مع صاحبها، عشيرتها ديال الروح. إيه، غادي تجي الاسفي ان شاء الله نهار 8، عندي اسفي. اللهم الراي قريب لنا ولا الخليجي. لا اختي، انا ما نقدرش نتصنت الراي، انا كيجيني احتراماتي الناس اللي كتبغي الراي، ولكن كيجيني ماشي مكر، كيجيني surtout هاد la génération كنشوفها بزاف دابا، صحاب الواي واي وصحاب الزغيبه الطويله. المهم ما عليناش غير هادشي. عندك واحد عشان باح مات الشوبي، الله يرحمه ويوسع عليه. اختي ما عليناش، قلت لكم السيدة صديقتي عيطت ليها البارح، مشيت bien sûr ال restaurant، جلست معاها، تتبكي تتبكي مسكينه، تتشرب تتبكي، تتشرب تتبكي، تتشرب تتبكي، تتشرب تتبكي، تتشرب كاع. ما تقول ليها، قلت لها حوريه، هي قولي لي مالكي مالكي يا حوريه؟ قالت لي جواد عليه وريك. قلت لها نعم. قالت لي واش عرفتي فلان؟ تا قلت لها ويلي صاحبتك، ويلي الروح ديالك. قالت لي جواد ما كاين لا روح لا حتى حاجه، دخلت للدار لقيتهم بجوج. قلت لها واه اختي شنو نقول لك، ما بقات الثقة في صحابات. لاباس اختي مالك؟ قلت لها ما بقات الثقة في صحابات، ما بقات الثقة. قالت لك جواد، قالت لك دخلت لقيتهم قالت لك بجوجهم في ناموسيه وحده، الشاكي لاقي الشاكي لاقي الشاكي لاقي ولي نور شواقي، والصحبه حتى هي. وحق الله العظيم يا اختي لا شي تيخلع. قلت لها علاش كتشربي الشرب؟ يا ربي السلامة. قلت لها علاش كتشربي الشراب؟ قالت لي بنت النساء. قلت لها انت حماره، قلت لها ما عندك ما تنساي، والانسان لو وقع ليه شي مشكل تيواجهو. تنجلس وتنراجع راسي، تنمشي جهة البحر ولا تنمشي لشي خلا وتنجلس وتنشوف الاخطاء ديالي، تنشوف المسائل اللي ما كت ولد الناس. الله يعاونك اخويا، ما تلاقليش ما نلاقلكش، وعيشي حياتك. علاش بغيت تمرضي؟ كي كاينين العيالات كي كاين موجود الرجال، هاد الناس كاين بنات الناس. لقات اختها، لا اله الا الله محمد رسول الله، وحده راه شنو نعرفها انا، راه وحده كنت نعرفها صديقه ديالي، امها مع صاحبها، امها مع صاحبها، هي والام صاحبي مع واحد، ودا كترجع ديك الساعة الصالون القديم تاع الحاج في الدريجات. كنت نقول لها صاحبتي هاد امك عندها علاقة زوينة مع هي كتقول لك خاطيبك، ديك اللعبة ديال خاطيبي، الله يسمح لي هي صاحبه. تنقول لها عندها علاقة زوينة مع الخطيب، كتقول لها هي عزيزه عليها، ايوا فرقوها بالشويه نهى بالمهرجان، غنسمع غير تلاف زيت لحم قروازيان. هاش هاد الشيء البنت حصلت لهم مع الصاحب، ايوا الصاحب مشى مع لهم، عجباتو الشهديه شارفه، عجباتو الشريحة شارفه، قال لها سيري في حياتك انا امك هي صاحبتي وبغيت امك، والام تتلف، والبنت مسكينة كتنتف هكا تتلف. كانت ديك الساعة يلاه كانت الخياطة، لصقوا الخياطة هكا تطير الخياطة، تنقول لا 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 حيت الشعر بغيتو انا، تنقول لها عرفتي علاش الشعر بغيتو انا؟ اخويا كذبش عليك، اصعب حاجة انا وحق الله كنحمدك يا ربي ونشكرك، ما فيهاش الغدر، ما فيهاش الحقد في قلبي نهائيا، حتى الجوج لا ربع باش تتقيم الصلاة، سمعتيني؟ متفق. فطيزه اجي تكلمي السيمو ما يتزوج بك من خريب كاع. ايوا تكلمي السي تيسول عليك اختي. يسول فيك قول لي الخير. وتعالجي يقولها لي قدام الناس. او خويا انا شوف، انا تنشد هاد البنت خدامه عندي، بنت اسفي معقولة الله يعمرها دار، كان شي ولد الناس متزوج. عزيزي انت راه على الراس والعين عزيزي ويلي. انتم ما كتشوفها من الكاميرا من الفوق، راه هي ما كتبانش وجهها، هي هربت. هربت على الفكرة. وراه شاده الكاميرا من الفوق حي. المهم انا هاد البنت خدامه معايا في الصالون الله يعمرها دار، لقيت فيها الخير على اللي كانت معايا 20 شحال من السنين، ما عليناش. كنقلب على شي ولد الناس، انا كنقلب على العريس يكون في مراكش وتعاوني على الزمان. المهم انا حاجة وحده بغيت ندير معاك في الزهر، 20 يوم ما تفوتيهاش. شوفي قلعي الويل، العلوين، سدي عليك في البيت، ديري الطواليت في البيت، ما تخرجي. جوج في الصباح وجوج في العشيه. شوفي، جوج الصباح وجوج العشيه، واحد بالليل. لا. والثالث، وشوف، والسابع ورا الصبح. جوج في الصباح وجوج في العشيه، الليل illimité. Illimité. غتخلي l'appel دايزه. كيفاش ما تعجبنيش النصيحه؟ واش دابا انت بتوريني النصيحه؟ انت بتقول لي نوض تصلي، انت بتوريني النصيحه، انا نوريك النصيحه. هذه باقا الوحده، اش نمشي ندير؟ شنو كنت بغيت تمشي للجامع كنت شتي انت الاول. ما انا الجامع راهي نقبه وحدايا، ها وحدايا وحدايا الجامع. انا فاش يدوي الاذان راه غنمشي. راه الله عز وجل قال لك لا دوي الاذان سيروا ليه، ماشي قال لك سير انت قبل من وجلس. سير اخويا، انا ماشي دار العجزه. الناس قبل كيمشيو هذا وتمشيو تيبانوا الصفوف الاماميين. باقي ما كتهضرش اختي ساندريلا، سيري تمشي للجامع راه فيه الاجر. سير اخويا في حالتك سير. ويلي هادشي مدور ليا. ديال هذيك اللي نصحوني، سير بينصح نصح راسو. ايوا صافي. المهم منين يدلك التلفازه يقول لك شنو عندك، واش داك الحجر، حيت قالت لي داك الحجر ديال المراره الرقيق تقدر يكون هي ديال الدواء ويحيد، ماشي بالضبط يكون عمليه. ويلي انا كنغوش، انا كنضحك معكم. تتشبه للشيخات المخلوف vlog. والله ما الشيخات راه والدين الرجال وخدامين على الرعاية. الشيخات تقد عليهم هي يجيو يكون الشيخات. التعامل مزيان وكل شيء، هادشي اللي كاين. خلينا وحده كاتبه بنات الاسفي ما صلينش، ما صلينش. كيفاش ما صلينش؟ لا سمحي لي، بنات اسفي الاصل والكرم والطيب والجود. انا خدمت مع بنات اسفي من 2007. بنات اسفي الله يعمر سيدي ايوب، كاينش الناس الكرم اللي كاين في اسفي ما كاينش شي مدينه اخرى. انا نقول لك بغاو يضحكوا، النشاط، يستقبلوك بالضحك، سبحان الله العظيم. تجلسي على قهيوه يلعبوا التكوميك. ما تسبيش الناس اسفي في الحق، تسبي لي الناس اسفي في لايفين الله يرضي عليك. انا تنقول لك احترمي لي ناس اسفي، لانني مشيت عند ديال كبار اسفي الله يرضي عليكم. وعمركم تجمعوا، راه كيف مراكش فيها الناس المزيانين فيها الناس الخايبين، وكي اسفي فيها الناس المزيانين فيها الناس الخايبين. انا فاش نهار مشيت عند الناس اسفي اقسم بالله لا تصدمت، الا الناس اسفي كيهضروا بالقاله، الناس ديال اسفي ال vrai. حين فاش تلقاي شي واحد اخر كتلقاي شي واحد اخر تلقاه ماشي ولد اسفي هي جاي. اما الناس اسفي راه التربيه والادب والصواب والظل الكبيره، وملي تمشي عندهم مرحبا بك وزيدوا يحطوا لك والله مساكن تيحطوا داك الشيء. هذا مشي عند الناس مهنيه الملاحي، راه ما نقولكش اش عائله السباعي، راه عائله السباعي نهار مشيت عند عائله السباعي في اسفي راه ما نقولكش دوك الناس ما لا امهم ولا خوهم العريس ولا اختهم، واحد اختهم في امريكا الله يعمرها هذا نسيتها، ولكن الله يسهل الاخوه هكا تيديروا. اويلي هادشي كي هادشي، واش عرفتوا الناس تاسفي كي دايرين؟ واش عرفتوا الناس ديال الكبار تاسفي كي دايرين؟ راه اش يحبوك، تلقاهم شوف تيهضروا معاك وهكا ضحكه souriante حتى لهنايا. ويلي ويلي ما تسبيش الناس تاسفي في هذا في ال live ديالي الله يرحم الوالدين. الناس تاسفي طرات رجليهم حنايا، كليت معاهم خبيز وتناكل معاهم خبيز وتنخدم عندهم في بلادهم وتيكبروا بيا ناس تاسفي. وش ديما واحد الصديق ديالي بين ذاك الاسماء وقت ما بيت اسفي تيصيفط ليا الحوت، واحد اخر تيصيفط ليا الحوت، تيزي واحد السيده اخرى كتصيفط ليا الكعكومه صبان. ما تسبوش ليا والله العظيم. كنقول ليه لا، انت قلت انا انت نقول ليه وهي صيفط لي الحوت نخلصك، تيقول لي سير الله يمسخك، تقول لي صيفط لي الحوت. لا اخويا ناس اسفي لا عمر هذا الجود والكرم. عندي صحابي وعندي حبابي في اسفي وعندي هلي في اسفي، ما عمرني شفتهم العيب. فين ما مشيتي كاين طوب حجر السلام لاله، فهمتي؟ ما عمركم تعمموا، عمركم تعمموا تقولوا هذا. ايتا مروكو امتى غتجي ان شاء الله المغرب؟ امتى le tour؟ لا اش غديري؟ السلام، قال شي حاجه؟ مرحبا بك، تشربي شي حاجه؟ الماء، قهوه؟ مرحبا لاله، مرحبا. لا اختي كان السلام اختي، ça va لاباس بخير هانيه، الامور طيبه. اش غتقدي الزين؟ اش غتقدي الحبيبه؟ جايه عندي جبال. ولكن ما تنقصوش بزاف، هكا جاك زوينين. هكاك. حيت دابا كاينين شي بنات يرققوا راه ما بقاش. بغيتي 50 وحده؟ نعطيك 50 درهم. اش خصها؟ دير وحده بحالي. الدري. نضحك الناس صافي. ما كتفكرش ديري موديل؟ لا زوينه، يعني لا ال look ديالك، شكل وجهك، شكل ديال تخدمي هادشي ديال التكاشط في راسك، والله العظيم. حاولي تفكري في هذه القضيه. 2 6 4. مرحبا بك ايطا موروكو، الله يكبر بك وانت اللي كتبت. الله يحفظك يا سيدي اسحاق. سير تشلي هذاك اللي كاين في حديد الدان. اختي قلت لك انا كنعبد عك عك على مو جواد مجربك في الحزاق. اختي خديجة بحرا حسيت طلعت. سيمو بشحال كتشوف ال brushing؟ ولا brushing راه à partir de 40 درهم، voilà راه باين. ايوا صافي، يعني انا كنتسنى كنتفرج فيك في ال live. هاد بنت اختي راه عندها عملية دابا كتفرج فيها في ال live. جواد الزين مرضي ولد يحفظك. جواد خونا، انا ساكنة في قنون وبغيت نجي نصوب عندك، الله يحفظك اخي. مرحبا بك اختي صفا، تحية ناس قنون والناس القدام قنون، الناس قنون ال vrai. جي دير دوره في دمنات. نجي اختي، كنت جيت واحد النهار عزيت جاري كان مات ليه با في دمنات، جيت واحد النهار. شحال كتشوب ال brushing؟ 16000 ريال ال brushing اختي، راه باين.